من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا سبحان الله وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. الله ما شاء الله. جزاء رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر. حياك الله. ويقول الكافر يا ليتني كنت
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.